بص يا صديقي، دي مصطبة دفن. مصطبة الدفن في منطقة أبو رواش، المصاطب الملكية. المصاطب الملكية ده صديقي منها 4 أنواع: المفرغة والمصمطة وذات المشكوات ودفن الأحواش. تمام كده؟ اللي قدامك ده مفرغة، اللي قدام حضرتك ده مصطبة مفرغة. هي ترتفع عن سطح الأرض 3 متر. ترتفع عن سطح الأرض بقد إيه؟ 3 متر. تنقسم إلى 2، الجزء العلوي والجزء السفلي. الجزء العلوي يا صديقي يوجد داخلها أو في الجزء العلوي حاجة اسمها سرداب أو منحدر وبير تهوية. تمام؟ والسرداب أو مفهوم السرداب عند المصري القديم، مفهوم السرداب يا صديقي عند المصري القديم هي غرفة مربعة مغلقة مقفولة من 4 أجناب، في ثقب في جانب من أجناب الغرفة، وخلفه تمثال الكاه، وده اللي كان موجود لتقديم القرابين ليه وعودة الروح للجسد أو التعرف على الجثمان من خلال الكاه في حالة حدوث تلف للجثمان. بير التهوية متصل بغرفة اسمها غرفة الزيارة، وغرفة الزيارة يا صديقي متصلة بسرداب اسمه السرداب الذي ينقل الملك من الجهة الغربية إلى الجهة الشرقية، اللي هي غرفة الدفن وغرفة الزيارة. ده كلها مصاطب ملكية على سطح الأرض بأكتر من 3 متر اهوت. وقلنا مش كل الدفن أعماق والكلام ده، يا ريت ما تجروش ورا الوهم. وده نوع من أنواع دفن المصاطب، حاولت إن أنا أشرحه لك بسيطة سريعا كده. أنا أحمد سفاري، ودي صفحة زي رجالات ما في تقول.